إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Mana mbai lu ya? Yang empat lepas aku lihat. Apa? مش نطي مش مش يا ماما مش مش طلعها فوق كده نيلي يا مش مش ليه طب ازاي؟ شك شك هلا استخدم نفسك يا ريك مين قرد في البيت؟ ايه اللي بقى انت هتنط ازاي بقى؟ مش مش هتنط ولا لا؟ انا ايديا وجعتني
اطلع. نت. مش عاوز اقفل معاك. مش اللي جابك هنا. مش هتاكل عصافير. ايه اللي مطلعك هنا لما كان ناوي؟ Oh